السلام ومرحبا بكم مرة أخرى في كورس جديد من سلسلة إكسل. في الحلقة نيميرو 3 إن شاء الله باش نشوفو لي ميثود دو دوبليكاسيون و ريبليكاسيون، يعني جو الكوبيي كولي كل. بالنسبة للكوبيي كولي عندنا 3 ميثود، أو بيان افيك توش كونترول سي، ولا كليك دروات للسوري وكوبيي، بار اكزومبل هذه كليك دروات كوبي، ولا الميثود الثالثة هي في الأنجلي داكاي، عندنا كوموند كوبيي، وأول ما تختار واحدة منهم للسليل كوبيي تبدأ سو إن بوردير أون تيري. بار إكزومبل نختارو الميثود، نعملو مثل لي تروا ميثود. عندنا السليل هادي كونترول سي، فوالا لي بوردير أون تيري، هيك سي بون معناتها كوبيي، وإلا زاد يشاب، وإلا زاد كوبي كيف كيف، وإلا بالكليك دروات لي تروا ميثود. وبعد تمشي للكاز ولا السليل اللي باش تحط فيها الكونتيني كوبيي نتاع السليل هيك. بار اكزومبل نختارو هذه، وعندنا تروا ميثود نتاع كل، او بيان كنترول في. الطريقة الثانية هي كولي. الطريقة الثالثة هي كليك دروات، وكيف كيف نعمل كولي. تروا ميثود هذه بالنسبة للكوبيي كولي، دونك كل واحدة عندها تروا ميثود. وحاجة أخرى راهو الكونتيني اللي باش يصير له كولي مش السليل بحد ذاته، يعني كان عندك كونتيني بار اكزومبل فورميل، تعمل لك كولي للفورميل ما هوش للسليل. باش ناخدو اكزومبل بار اكزومبل في السليل هذه، ناخدو اكزومبل نتاع فورميل. هذه زيرو خاطر كلهم زيرو، السوم تاعهم كي نعمل 5 تخرج لي 5، نعمل 5 أخرى تخرج لي 10. الكونتيني نتاع هذه شنيا؟ السوم نتاع لي سليل هذم من البلاج دو سليل من دي 5 لي دي 15. كي نعمل كوبيي كولي بار اكزومبل كوبيي، كي نمشي السليل هذه تصير لي معناتها الفورميل هي اللي باش تصير لها كولي، ماهيش السليل. تصفو هذا الكل. ثم أخرى سي باش تعمل كوبيي كولي لإن بلاج دو سليل. هذه ما قلنا البلاج دو سليل هي هذه بلاج معناتها مجموعة من السليل. وقتها إكسل وبيان البروغراماسيون ديكسل تفهمك، يعني جيست أنت تختار السليل دو ديبار، والإكسل هو اللي يلوج على البلايص نتاع لي زوتر سليل انطلاقا من الأوردر نتاع السليل الأولي. بار إكزومبل عندي البلاج دو سليل هذا، باش نعمل كوبيي كي نكليك هنا نختار الديبار كهو. الديبار هو ديبونس معناتها السليل A4. الإكسل يفهمني اللي السليل الآخرين باش يجوا معناتها بالترتيب اللي تحت F5. نعمل كنترول في، فوالا نبسطو هذا. توا نتعدو الميثود كوبي كولي، نفس الشيء راهو الكوبي كولي، مي ثما ديفيرونس اللي هو شنو الكونتيني اللي الكونتيني نتاع السليل باش يتفسخ من السليل الأول وباش يبدا ريزيرفي في سليل أخرى. يعني بلغة أخرى كأنك مشيت بدلت البلاصة نتاع السليل هيك. أما كوبي كولي راهي معناتها دوبليكاسيون للكونتيني، معناتها يبقى الكونتيني محافظ عليه لكن باش تصير له دوبليكاسيون. نارو لي ميثود نتاع كوبي كولي. ونبدو بالكوبي بيان سير. دونك نسلكسيوني السليل اللي باش تعملها، باغ اكزومبل السليل هذه باش نعملوها كوبي، وتنزل او بيان على كنترول اكس، او بيان كات معناتها تعمل كوبي، او بيان نعملو شاب، او بيان كليك دروات وكات. فوالا لي تيري اللي حكينا عليهم باش نبدو متأكدين اللي سي بون معناتها لا بروسيدير نتاع كوبي صارت. وتمشي بعد للسليل الجديدة وتعمل الكولي نتاعك بطريقة من الطرق اللي عملناها اللي شفناهم في أول فيديو. كنترول في بار اكزومبل، فوالا الكونتيني يتنحى منا وبدا ريزيرفي في السليل جي 5، معناتها كأن عملنا له حولنا بلاصة من السليل A4 للسليل G5.
خلينا نرجعو ونعمل كنترول زد إشاب. ونفس الشيء بالنسبة للبلاج دي سليل، معناتها الكوبي كولي نفس البلاج دي سليل بتاع كوبي كولي، نفس الشيء ما يتبدل شيء. باهي توا خلينا نارو نيفو أعلى شوية من كوبي كولي وكوبي كولي، خاطر احنا كل مرة قاعدين نقوو ونطلعو في النيفو. وهنا نحكو على غليساج دي سليل. اش معناتها غليساج دي سليل؟ غليساج دي سليل يعني باش نعملو ترانزلاسيون كيما في المات، باش نبدلو بلاصة كونتيني لسليل أخرى، تمشي للسليل اللي حاجتك بها بار اكزومبل هذه، وتحط الكرسال متاعك في وحدة من لي بوردير. هذا لي بوردير دونك عندنا 4 كوتي، تحط الكرسال متاعك لين تبدا كوم سي فلاشات، هذا في بلاصة بليس بيضة تبدا فلاشات. باهي بار اكزومبل ناخذو هنا في الوسط هنا ونعاودو نكتبو ديبونس. باهي ثما ريمارك صغيرة، راهو بالنسبة لي زوتر سيستم ديكسبلواتاسيون ممكن ما تخرجلكش كيما هيك 4 فلاشات، اما الفايدة انت تحط الكرسال متاعك في وحدة من الكوتي متاع السليل متاعك، وبعد تعمل تكليكي بالستوري متاعك وتعمل الترانزاسيون للسليل داريفي. بار اكزومبل انا باش ناخوها من هنا كليك باش ناخوها للسليل مثلا K6، فوالا صارت لها ترانزاسيون. بار اكزومبل باش نطلعها للك 1 par exemple au-dessous, par exemple à gauche. باهي تو وصلنا الميثود اللي قبل الاخرى، هي في اللي كان اللي باش تعمل كوبيي كولي، اما سي كوم سي سويت يعني يكونوا لي سليل بحذا بعضهم. par exemple في الليني هذه والا في الكولون هذه، فهذه يكونوا لي سليل بحذا بعضهم. تمشي للسليل حاجتك بتاعها par exemple للسليل هذه، وتمشي تحط الكرسال متاعك في البوان هذه اللي هي تتسمى بوانيي دي رومبليساج، وتكليك وتعمل لو موفمون متاعك. وهذه تري زوتيليزابل في اللي كا انك عندك بار اكزومبل فورميل دونك تربحك اكثر وقت. وتو نارو عليها ديزيكزومبل وتارو اهمية وقوة الاكسال في حاجة اسمها سويت دي دوني، سويت دي دوني كما في المات. باه خلينا ناخذ دي سامبل اكزامبل باش تفهموني شنو نقصد. بار اكزومبل نحط الكرسال نتاعي في السليل هذا ونكتب واحد. باه نحب سويت، يعني شنو السويت نتاع الواحد هذا. بار اكزومبل نخدمو على الليني، معناتها نخدموش على الكل، نخدمو على الليني نفس الشيء، راه الليني ولا الكولون كيف بعض. كي نمشي للبواني دي رومبليساج ونعمل الموفمون اللي حاجتي بها باش تجيني اني سويت دي ان سويت كونستانت، حتى 1 1 1 1. باهي باش نارو الاكزومبل اخر. بار اكزومبل نكتب 1 ونجي نسيليكسيوني لي دو سليل هذوما ونمشي للبواني دي رومبليساج ونعمل الترانزاسيون تاعتي. فوالا جاتني سويت تاع، خاطر هذه الاكسال اللي يعتبرها زيرو كي تبدا سليل فارغة، دونك راهو الفالور نتاعها زيرو. دونك 0 1 0 2 0 3 اكسيتيرا. دونك فما سويت. باهي توني حاجتي بار اكزومبل 1 2 3 4، جيست نكتب 1 2 نبدا معناتها السليل نتاعي ونعمل الترانزاسيون اللي حاجتي بها ابارتير من البواني دو رومبليساج. فوالا سويت تاعي 1 2 3 4 اكسيتيرا. بار اكزومبل نعمل سويت اخرى بار اكزومبل 1 4، تجيني سويت اريتميتيك دي ريزون 3 1 4 7 10 13 اكسيتيرا. باهي اكزومبل اخر اكزومبل هذا بار اكزومبل نكتب جانفي. باهي هنا حكينا على معناتها ارقام نومبر. توا باش نعرف اسكي اكسل واش يفهمني كي نكتب جانفي، اسكي شنو يفهمني شنو هو نقصد انا، معناتها شنو حاجتي بعد جانفي، السويت نتاعتي شنيا، اسكي اعداد. نمشيو للبواني دي رومبليساج كالعادة. فوالا سويت نتاع موا. باهي اخر بوان في السيونس هذه هي ديبليكاسيون دي لا ديرنيير سليل، يعني تاخذ الكونتيني نتاع السليل اللي جيست فوق، مش اي سليل. وهذه مش مستخدمه الحق برشا معناتها في الاكسل،
أما تربحك كمام وقت، معناتها تقعد كوبي كولي جيست تعمل ديبليكاسيون دي لا ديرنيير سيرفي باغ اكزومبل. نمشي هنا للسليل اللي تحت جوان وديبليكاسيون تصير كونترول دي، نكليكي كونترول دي تخرج جوان. نمشي باغ اكزومبل هذي فارغة كونترول دي اون برانسيب شنو باش تخرج لي ان، تخرج لي مثلا الفان دي هذا كي نعمل كونترول دي شنو باش تخرج لي؟ اكيد مفماش حاجة أخرى دونك باش تخرج لي 8. هذه الدوبليكي كيف كيف كي نعمل هنا تخرج لي سيت انترنت. باهي ان شاء الله اليوم تعلمتوا حاجات وديتاي جدد في الفيديو هذا، وان شاء الله في الفيديو الجاي نرجعوا للإكزامبل نتاع البيجي كوميرسيال هذا ونعملوا عليه دي براتيك اخرين ونطلعوا في النيفو نتاع الاكسل بشوي بشوي. وسي عجبكم الفيديو دونك اعملوا ابوني باش توصلكم الدي نوتيفيكاسيون الفيديو الجايين، وتلقانا في فيديو اخر. باي باي.